سامر Germany. okay يا شباب، جيبوا لنا العريس سامر Germany، العروس اللي راح يتزوجها سامر Germany، راما الركاب. الف مبروك سامر. كريم حواس، زواجك من تيسير العراقيه. تخيل عزيزي المشهور اللي جاي تشوف هذا الفيديو، تخيل نفسك تقعد من النوم تلقى نفسك متزوج والمتابعين يكتبون لك بالتعليقات الف مبروك زواجك من فلانه، او انت المشهورة تقعدين من النوم تلقين التعليقات بحساباتك الف مبروك زواجك من فلان. اول شيء يا شباب، الفيديو للضحك والهدف منه انه نضحك المتابعين فقط. طلبت من متابعيني على الانستغرام يكتبوا لي اسماء مشاهير، فكتبوا لي 10 اسماء شباب او 10 اسماء بنات مشهورات، فكتبوا لي 10 اسماء شباب مشهورين وكتبوا لي 10 اسماء بنات مشهورات. فهذول ال10 البنات وال10 الولد اليوم راح نزوجهم مع بعض. okay يا شباب، انا متحمس كلش، خلونا نبلش بالحلقة. طبعا يا شباب، مروان اختار الولد. الولد وانا البنات. طبعا يا شباب، مروان راح يختار ولد وانا راح اختار بنيه من انا هيجي وراح نزوجهم. جاهزين يا شباب تشوفون المشاهير وهم يزوجون؟ okay يا شباب، خلينا نشوف اكثر اثنين راهمين على بعض. نبلش. okay يا شباب، خلينا نختار اسماء المشاهير وخلينا نزوجهم مع بعض. يلا مروان، اختار ولد. الله يستر. اختار هذا. اختار هذا، افتح. مفتاح. قاسم الحجامي. قاسم الحجامي. okay يا شباب، خلينا نشوف قاسم الحجامي راح يتزوج منو. اكو وحده ببالي، يا رب تطلع هي، يا رب. okay يا شباب، اختاريت زينة الراوي. زينة الراوي. قاسم الحجامي، الف مبروك زواجك من زينة الراوي. سمعونا هلال شباب. هاي قنبلة وعلي. okay يا شباب، خلونا نكمل وخلينا نزوج باقي المشاهير. مروان اختار بسرعة. راح اختار. جيب لنا عريس. يلا يلا، من العريس؟ اختار هذا. منو؟ سامر Germany. okay يا شباب، جيبوا لنا العريس سامر Germany. ما اعرف مزوج او لا، المهم اليوم راح نزوج سامر Germany. خلينا نختار له عروس. okay يا شباب، خلينا نختار هاي العروس اللي راح يتزوجها سامر Germany. راما الركاب. الف مبروك سامر. okay يا شباب، وخلونا نختار عريس جديد. اختار مروان عريس. جيب لنا عريس بسرعة. هذا نايم بالاخير. هذا منو هذا؟ منو العريس اللي راح نزوجه اليوم؟ كريم حواس. كريم حواس. جيبوا لنا العريس كريم حواس. هسه راح نختار عروس الكريم حواس. okay يا شباب، منو سعيدة الحظ اللي راح يتزوجها كريم حواس؟ okay يا شباب، واختاريت انا اسم اللي راح تكون زوجة كريم حواس. من هون؟ تيسير العراقية. تيسير العراقية. ألف مبروك كريم حواس زواجك من تيسير العراقية. وسمعونا هلال شباب. okay يا شباب، يلا نختار عريس جديد. مروان جيب لي عريس جديد من المشاهير بسرعة. حط like، حط like للفيديو، حط like للفيديو. اليوم كلها راح ازوجها. عريس جديد بسرعة، منو راح يكون سعيد الحظ؟ شاكر. علي شاكر. جيبوا لنا العريس علي شاكر، خلينا نزوجه. منو راح تكون سعيدة الحظ اللي تتزوج علي شاكر؟ يلا. okay يا شباب، خلينا نختار هذا الاسم. هذا الاسم منو من المشهورات؟ بنين الموسوي. الف مبروك بنين الموسوي، والف مبروك علي شاكر، زواجكم بالرفاه والبنين. وسمعونا صفقة شباب وهلاهل. دعوة متكبر وعلي من ثقلك قبالي، اذا خليتك براسي لك اكسر الخشمك العالي، مش دعوة متكبر. okay يا شباب، نختار عريس جديد بسرعه. مروان، انطينا عريس، منو عريسنا؟ اركان. اركان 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 اركان، تعال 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 اركان، تعال تعال بسرعة بسرعة بسرعه، خلينا نختار لك عروس ثلاث شيء. خلينا نشوف منو. عنود الاسمر، جيبه جيبه جيبه. احب اقول لك لا انت فيك ولا انت ذيل، بالاخير حلقاك مثل ابو صابر مربوطين متشيل. شالو جيبه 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 جيبه. انطينا مروان، انطينا عريس جديد بسرعه. يلا، اليوم المشاهير كلها مرتبطة اليوم. كرار الساعدي. يا شباب، كرار سعد مرتبط والله، وهذا الفيديو للضحك يا شباب، احنا هذا الفيديو مسوينه والله العظيم للضحك. هاي الورطة منو مخلي اسمي انا اركان؟ قلت لك اكتب لي الاسماء اللي اعطيتك اياها، لا تكتب اسمي. ليش كتبت اسمي؟ هسه شو اسوي؟ لازم اختار عروس؟ ايه، جيب جيب، انا اختار لك، جيب. ها؟ جيب. لا لا، انا اختار. يلا. انا اختار يا شباب. okay، انا اختار. يلا. والله يا اخي هن كلهن اخواتي، يعني بعد شو اسوي؟ بس يعني هو الفيديو للضحك. منو هاي؟ اسراء فرج، اسراء فرج، سمعوني اهلونا الي. اسود والعيون والساعة شتالي. اسمر والعيون وساح شتال الذهب سنون الفرج. يلا مروان، انطينا عريس بسرعه. اليوم رقص للصبح اليوم. الف مبروك، من هو المشهور اللي تزوج؟ انور المحبوب. انور المحبوب، تحية والف تحية لانور المحبوب صديقي. okay يا شباب، انور راح اجيب لك عروس تلوق للوجه هذا الجميل. تابعوا معي، ركز علي. يا بقى عندنا تقريبا قليل اسماء. okay يا شباب، هذا نختار هذا الاسم الانور نارو، شو اسمه؟ نارو نارو. نارو نارو نارو. الف مبروك انور محبوب، زواجك من نارو. الف مبروك زواجكم، الف مبروك زواجكم، بالعافية بالعافية. okay يا شباب، اخر عروستين واخر عريسين. عريسين؟ اي هو. okay يلا نختارهم اثنينهم بحفلة واحدة؟ كيفك؟ يلا. نختار اثنينهم؟ ايه، وبقوا اثنين مو؟ إيه. يلا هاي خلاص شباب، راح نزوجهم هذول اثنينهم بعرس واحد. واخر هاي هيك. okay بس لازم نفتح اول شيء هو يعني امير. امير بروز. امير بروز، منو؟ امير بروز ونسمة بغداد، الف مبروك امير بروز ونسمة بغداد. اللي تتزوج امير بروز تشبع اكل والله العظيم. نسمة امير بروز وين؟ ما ادري بيا دولة. المانيا. المانيا؟ إيه. وهاي ما هم بالمانيا يمكن. كرار ثار. كرار ثائر؟ إيه. هسه نسمة وامير بروز، الف مبروك. وبعد منو؟ كرار ثائر. كرار ثائر وقمر الطائي، الف مبروك زواجكم بالرفاه والبنين، وان شاء الله نشوف جهالكم. okay يا شباب، وخلصنا العرس ووزعنا الكيك وكلهم تزوجوا وبالعافيه عليهم. شنو كلهم متزوجة واني؟ انت؟ انت هسه نشوف لك واحدة من التيك توك هذا. والله ايش فيك اكو هواي بقدك يبثن على التيك توك. ترى شنو انا بعد ما صار. لا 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 لا، والله نشوف لك، تعال والله نشوف لك عروس، تعال تعال والله نشوف لك واحدة مرتبه يعني، حلوة. تريد YouTuber؟ نشوف لك واحدة ايش قد عمرك انت؟ 14؟ اي انا عمري 14. شباب وين اكو YouTuber بنيه عمرها 14؟ جيبوا لنا اياها خلينا نزوجها لمروان. okay يا شباب، لهنا ونكون وصلنا لختام الفيديو. شباب، شنو من عندكم الاسماء اللي زوجوا وطبوا على حساباتهم، كتبوا لهم الف مبروك زواجكم. تمام يا شباب، اللي قرينا اسمائهم تزوجوا الاثنين، طبوا على حساباتهم اثنينهم وكتبوا لهم الف مبروك زواجكم، ولا تقولوا لهم الفيديو بقناه كرار الساعدي، خلوهم محتارين يدورون وين، ما حد يدري. كتبوا لهم الف مبروك زواجكم. وهاي المهم يا شباب، اذا انتم مشتركين بالقناة اشتركوا، واذا ما حاطين like حطونا like لهذا الفيديو، وانتظرونا فيديوهات كلش قوية وحلوه. احنا نحبكم اني ومروان، bye bye، اشوفكم فيديو جديد.